إخواني رجال وأصحاب وشباب الأعمال وأخواتي سيدات وصاحبات وشابات الأعمال المنتسبين للغرفة التجارية الصناعية بجدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحييكم وأرحب بكم، ويسرني في هذا الفيديو أن أتحدث حديثا عاما عن الغرفة التجارية الصناعية بجدة، هموم وأشجان في حملة الانتخابية. الغرفة التجارية الصناعية بجدة بطبيعة الحال كما تعلمون بأنها تعتبر في منظومة منظمات المجتمع المدني، وهي الغرفة الوحيدة في المملكة التي أنشئت بمرسوم ملكي ومضى عليها تقريبا 65 عام أو زيادة. وهذه المسيرة كانت مسيرة حافلة بالعطاء وبالمنجزات وبعطاءات رجال الأعمال والصناعة الذين توالوا على إدارة هذه الغرفة، سواء في مجلس الإدارة أو في الأمانة العامة أو جميع الكوادر البشرية التي عملت في الغرفة التجارية. أوجه لهم كل الشكر والتقدير والعرفان على التضحيات وعلى ما قدموه على مدار هذه العقود الماضية من عطاءات أثرت في مجتمع جدة الاقتصادي والصناعي، وأسهمت في تطور البيئة الاستثمارية في محافظة جدة. ولعل من نافلة القول أنكم تعلمون جميعا أن غرفة جدة التجارية الصناعية لا تهدف للربح المادي، ولها خصائص معينة، وهي التي جاء بها المرسوم الملكي. وهي أهم شيء أنها تمثل رجال الأعمال والصناعة أو تمثل التجار بشكل عام في الدفاع عن مصالحهم لدى القطاعات الحكومية على وجه التحديد، وأيضا تعزز وتنمي من فرص الاستثمار وتعزز من استقطاب المنشآت الناشئة ومتناهية الصغر والصغيرة والمتوسطة، وأيضا تستضيف الوفود الخارجية وتشكل اللجان ومجموعة من الأمور التي تتشكل منها الغرفة التجارية. يمكن لكم أو لمن يرغب في الاستزادة أن يطلع على الموقع الإلكتروني الخاص بالغرفة التجارية، ستجدون أن هناك عمل جبار تقوم به الغرفة التجارية الصناعية بجدة. هناك عدد من المراكز المتخصصة داخل الغرفة تتكون من تقريبا 8 مراكز، وهناك الأمانة العامة، وهناك اللجان التي تتشكل من قطاعات الأعمال، وفي الدورة الماضية وصلت تقريبا إلى 64 لجنة أو إلى 68 لجنة. فهذه اللجان تشكل العمود الفقري أيضا والمساند لعمل الأمانة العامة في الغرفة، مما يسهم في زيادة ارتفاع منسوب الوعي لدى المنتسب لهذه الغرفة، سواء من رجال أو أصحاب أو شباب الأعمال أو من سيدات وصاحبات وشابات الأعمال. الحقيقة التي أريد أن أتحدث لكم فيها في هذا الفيديو أن هناك هموم وشجون مثل ما تحدثت في البداية لتطلعات المنتسبين في هذه الغرفة. نلمس على مدار سنوات عزوف شبه كامل للغالبية العظمى من المنتسبين للغرفة التجارية عن البرامج المقدمة من الغرفة التجارية، أو حضور الفعاليات أو المناسبات أو المعارض، أو حتى أيضا حضور الجمعية العمومية التي من خلالها تعلن الأمانة العامة في الغرفة، وأيضا يعلن مجلس الإدارة ورئيس مجلس الإدارة عن الميزانية العامة للغرفة التجارية. ومع ذلك نجد عزوفا من المنتسبين ومن المنتسبات في حضور هذه الجمعية العمومية. ولعلنا إذا نظرنا إلى الأسباب والمسببات نجمل الغالبية العظمى حسب الاستطلاع وحسب اللقاءات الشخصية والمباشرة مع عدد من المنتسبين والمنتسبات أن الغالبية العظمى من المنتسبين والمنتسبات في الغرفة التجارية الصناعية يعتقدون أو يجزمون بأن الغرفة تمثل لهم مصدر جباية مالية دونما تقدم لهم خدمات ملموسة
والغالبية العظمى من المنتسبين والمنتسبات أو المراقبين أو المتابعين من خارج مبنى الغرفة التجارية يرون أن الغرفة التجارية مجرد تصديق على أوراق. وحقيقة الواقع والأمر أن هذا يخالف الحقيقة. بالغرفة التجارية لديها من البرامج ولديها من الفعاليات ولديها كما أسلفت من المراكز الخدمية داخل الغرفة ولديها من اللجان العاملة ما يعزز فرص نمو هذه المنشآت أو أصحاب قطاعات الأعمال، أو يعزز مسيرة رجال الأعمال والصناعة أو سيدات الأعمال في المملكة العربية السعودية، ويحقق لهم مردودا إيجابي سواء من الوعي الفكري أو الوعي الاقتصادي أو المردود المادي من خلال مقابلة الوفود الخارجية التي تزور مبنى الغرفة التجارية بين فينة وأخرى. لعلني أستعرض بعض الاقتراحات والأفكار التي أؤمن بها، وأتمنى في حال وصولي إلى كرسي مجلس الإدارة كعضو من 18 عضوا أن أعمل على تحقيق بعض هذه الأفكار، ولعل من أهمها هو تغيير الصورة الذهنية لدى المنتسب في الغرفة التجارية، وذلك بتقديم حزمة من الحوافز والمزايا لهذا المنتسب تقدم من الغرفة التجارية كي يشعر بالأمن والأمان ويشعر بدرجة عالية من الرضا على الخدمات المقدمة له. ولعل من هذه الحوافز والمزايا تبني نادي للمنتسبين والمنتسبات، وأيضا تبني مناسبات وفعاليات تخدم المنتسبين والمنتسبات، تبني مجموعة من برامج المسابقات والفعاليات عن طريق مواقع الغرفة التجارية، سواء الموقع الإلكتروني الرسمي للغرفة أو عن طريق الصفحات التفاعلية في مواقع التواصل الاجتماعي أو عن طريق الهاتف الجوال، أيضا عن طريق التواصل المباشر عن طريق رسائل الجوال وعن طريق الفاكس. مجموعة من الأفكار يمكن أن نوجدها لهذا المنتسب للغرفة التجارية كي نعزز لديه جانب الولاء والمحبة ويلمس تغييرا إيجابيا في خدمات الغرفة المقدمة له. أيضا هناك بعض الأمور التي ينبغي على الأمانة العامة في الغرفة أخذها بعين الاعتبار كي يشعر معظم المنتسبين لهذه الغرفة بدرجة من الرضا، وهي عملية المنافسات في موضوع قضية الشراء. فيجب أن يكون هناك إعلان عندما ترغب الغرفة التجارية في شراء بعض المستلزمات، سواء القرطاسية، سواء الدعائية، سواء الأثاث المكتبي، سواء الأجهزة والعدد والأدوات إلى آخره. ينبغي أن يعلن لجميع المنتسبين للغرفة بأن الغرفة تريد أو ترغب في شراء كذا وكذا، فيبادر من لديه هذه الاحتياجات إلى الدخول في منافسة في قطاع المشتريات. أيضا فيما يتعلق بقطاع المناسبات وقطاع تنظيم المعارض والفعاليات، ينبغي على الغرفة أيضا عندما يكون لديها منتدى أو معرض أن تعلن لجميع المنتسبين والمنتسبات في الغرفة أنها لديها النية بصدد تنظيم معرض معين أو منتدى معين أو مهرجان معين، وتطلب منافسة من جميع الأعضاء والعضوات للفوز بحقوق هذا التنظيم. هذه من الأمور التي تعزز جانب الولاء والمحبة من المنتسبين للغرفة. أيضا هناك ناحية دينية هامة جدا أرى أن تتبنى الغرفة التجارية بناء مسجد جامع. لا يعقل أن تكون الغرفة التجارية وهي تشكل بوابة الحرمين الشريفين ألا يوجد فيها مسجد جامع للصلاة. الغرفة التجارية الآن تعمل تقريبا على مدار الساعة، فنحتاج إلى مسجد. أيضا الوفود الخارجية عندما تزور الغرفة التجارية يجب أن يكون هناك مسجد لإقامة الصلوات ومزود بأحدث الوسائل المريحة وبأحدث دورات المياه كي يرتاح الزائر وكي تعكس انطباعا إيجابيا عن المملكة العربية السعودية من بيت التجارة والاقتصاد. أيضا نعلم أن الغرفة التجارية قد منحت الغرفة الإسلامية دورا
كاملا في مبنى الغرفة كي تمارس الغرفة التجارة والصناعة الإسلامية دورها من خلال المبنى، فهذا أيضا يؤدي إلى عكس صورة إيجابية على المبنى وعلى التزامنا في الغرفة التجارية الصناعية بديننا الإسلامي الحنيف وبشرع ربنا المطهر. أيضا من الأمور التي أريد الحديث عنها أن هناك مجموعة من الأعمال التي قامت بها الغرفة التجارية، على سبيل المثال إقامة العديد من المنتديات والعديد من المعارض في الفترات السابقة، إنما نحن نتطلع إن شاء الله في الفترات القادمة وفي المستقبل أن نخرج من إطار الفلاشات ونخرج من إطار كثرة المنتديات والمعارض إلى إطار تفعيل حقيقي لهذه المبادرات بما ينعكس إيجابيا على قطاعات الأعمال حقيقة، سواء المنشآت الصغيرة أو المتوسطة أو أيضا الأسر المنتجة. هناك أيضا تشجيع لمبادرات برامج خدمة المجتمع والمسؤولية الاجتماعية القائمة من الشركات في القطاع الخاص. نحتاج أن تكون هذه المبادرات وهذه البرامج فعالة حقيقة على أرض الواقع، وأن نرى نتائج ملموسة تعود على الناس المستفيدين من هذه البرامج بما يعزز من تمكينهم في الأعمال المهنية والحرفية، وأيضا في تأسيسهم لمتاجرهم ولحياتهم المستقبلية العملية. كل التوفيق والسداد أرجوه لكم، ولمزيد من المعلومات أرجو منكم متابعة صفحتي الانتخابية على الفيسبوك أو متابعة القناة الرسمية للحملة الانتخابية على اليوتيوب. سررت بكم وأسعد بلقائكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم ناصر آل فرحان.